إن الاعتذار عما بدر منا من خطأ ليس ضعفا كما يظنه بعض الناس، بل هو في الحقيقة قوة وشجاعة وثقة ونقاء وصفاء نفس. كما أن الاعتذار يزيل الأحقاد ويقضي على الحسد ويدفع عن صاحبه سوء الظن به والارتياب في تصرفاته، فشجاعة الاعتذار لا يتقنها إلا الكبار، ولا يحافظ عليها إلا الأخيار، ولا يغذيها وينميها إلا الأبرار، لأنها صفة نابعة من قلب أبيض لا يحمل غشا ولا يضمر شرا. فمن عرف خطأه واعتذر عنه فهو كبير في نظر الكثير، والرجوع إلى الحق فضيلة. وما أجمل أن تكون مسارعا إلى الخير رجاعا إلى الحق. وإذا كان الخطأ من طبع ابن آدم فإنما يمحو أثر الخطأ هو الاعتذار، فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل بني آدم خطاء وخير الخطائين التوابون. وقد قيل: ماء الاعتراف يمحو دنس الاقتراف. وإذا رجعت إلى هذه الثلة المباركة أنبياء الله ورسله الذين هم خير البشر وصفوتهم لوجدتهم، لا يتكبرون عن الاعتذار حين يحتاج إليه. هذا نبي الله موسى عليه السلام حين صحب الخضر عليه السلام، فنهاه الخضر عن سؤاله عن شيء حتى يحدثه به ويوقفه على حقيقة الأمر. فلما خالف نبي الله موسى عليه السلام الشرط اعتذر عن ذلك، فقال: لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقني من أمري عسرا.